هلا هلا ومرحبا بكم يا اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله كل بالخير. فيديو جديد، والفيديو اليوم قررنا نعمل تحدي. التحدي هو اول ما يطلع تليفون الايفون، ومن 3 ايام طلع التليفون. هلا فيك تطلبه طلب مسبق، وانا طلبته، وانا طلبت التليفون من هون ليجي. حنشوف، حنشتغل كم يوم وحنجمع حق التليفون، حق التليفون ايفون size Pro Max. مشان هيك اصدقائي قررت اعمل التحدي هذا، وان شاء الله خلال اسبوع فيني اجمع حق التليفون، وان شاء الله بنجمع خلال اسبوع حق التليفون. وراح اعمل هالسلسلة يمكن جزئين ثلاثة، بنشوف حسب الظروف وشو راح يصير معنا، وان شاء الله راح يتيسر واسبوع بنجمع حق التليفون. ومثل عادة يا اصدقائي لا تنسونا بال like والاشتراك، واللي ما مشترك بالقناة ارجو اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وشكرا لكم. واكتبوا لنا تعليق حلو وحطوا لنا like، like بينفع القناة، وشكرا لكم. هاي يا اصدقائي جاني اول طلب هون بمدينة سانت ياسات، وبيبعد عني دقيقتين. راح ناخدها، راح نشوف لو كانوا مشواره قريب مش بعيد. هلا راح نروح نشوفه. هذا هو اللي على الطريق. هالشابين اللي وين رايحين ما بعرف. Bonjour, Abdel. Oui, bonjour monsieur, oui. Non, bonjour, c'est moi. Ça va? Ça va bien. Oh bien, merci. Bien. Mon ami, ici, hein? On n'a pas place, comme ça, j'arrête ici. Ok. Merci. Merci beaucoup. De rien, merci. طيب يا اصدقائي، هاي وصلتوا لهون لهذا الشابين، ولسه انا على الطريق. جاني زبون تاني، واحدة اسمها صوفيا، راح نروح ناخذها. المشوار هذاك راح معنا 4 دقائق، وهيدي صوفيا اللي ناخذها لنعرف لوين بدها تروح. هيدي هون وينها بس ما بعرف. هادوك اللي قدام الباب. Bonjour. الو. Bébé, انا pas chaise, hein? Ah. Pas parler français? Non. Ah, no, joke bébé. Thank you, merci. بعدني هون ضليت شي نص ساعة ما جاني شي، وهلا جاني زبون تاني. اياه هون بيبعد عني شي 3-4 دقائق. هيا وصلت العودة يا أصدقائي. اجاني زبون كمان بيبعد عني 8 دقائق. هاي وصلنا لعندهم. وينهم هودي اللي برا؟ يمكن هن، بعتقد هذا معمل وهودي اللي برا هن. في جماعة هون بس ما بعرف أي واحد منهم. هذا هو صاحبنا اللي لابس أزرق. Salut, ça va bien mon ami? Oui, Bien. Travaille ici? Yes. Fini maintenant? Ok. Il est temps, il était temps. Merci. C'est quoi ici la compagnie? La compagnie, c'est BCI, mais je pense que ça dit Baxter sur les maps. Ah, Pas sûr. C'est pas mal toute la même affaire, c'est une grosse compagnie alimentaire. Ok, ok. Elle est où, à Saint-Hyacinthe? Où est-ce qu'on va? Hein? Bon, on va au centre-ville à Saint-Hyacinthe. À Centre-Ville? Ouais. Ouais. Merci, mon ami. Bye, gentil, merci. Bye bye. وصلنا هذا الشاب كمان من عند المعمل، بيشتغل بالمعمل. وصلته على هون على Centre-Ville ب Saint-Hyacinthe. عم بيقول لي كنت ساكن في مونتريال و عم بيقول لي كنت ساكن في مونتريال وصار لي شي 3 4 اشهر جاي لهون. عم بيقول لي هنيك اجارات وكل شي غالي، هون بيضل شوي احسن من هنيك. كان عم يسألني هون ما في كتير، ما في كتير، اذا واحد بده يضرب تاكسي ما في كتير تاكسي اوبر. قلت له هون بتعتبر يعني مثل مدينة صغيرة، كل واحد عنده سيارة، مشان هيك ما في كتير. هودي منه. قلت له مشان هيك هون كل مين عنده سيارة، يعني ما في كتير زباين، ما بنشتغل هون، يعني بنشتغل هون شوي بروح على مونتريال، لأنه مونتريال مدينة كبيرة. هنيك هنيك بتروح ما بتوقف، بتروح نزلت واحد لسه ما نزلته بيعطيك واحد تاني، لسه ما نزلته بيعطيك واحد تاني. واليوم جو كتير حلو عنا، يعني الشمس، وصار له اسبوع هيك يعني عم نودع صيفية، هذا اخر اسبوع، ومن هلا راح ببلش بصير في شتاء.